Next. Come. Come. Next. Come. Next. Come next. Hello. Hello, Max. Come, Max. هلا يابا عم بفكر عم بابا قرب منك كثير، ما له شي. السلام عليكم احبائي. انا حبيت اسوي هذا الفيلم البسيط عن اللياقة، يعني اذكر جماعتنا ربعنا اخواننا اللي حتى كبير السن بان ماكو يكون بداخله يأس ويقول انا كبرت او شحوم صارت عندي وماكو حل. لا، اكو حل، عندك اراده تقدر تسوي كل شيء. انا لو تشوفون جسمي قبل يعني كان يعني الشحوم والهذا، بس صممت ومده يريد لك، بس انت بالبداية راح تكون صعبة تعاني. فاكو ناس يقولون ما نقدر، يعني خاصة الدول العربية والعراق يقول ما نقدر وعيب نهرول بالشارع كذا. امشي انت بالسوق رايح امشي، خاصة اللي تكون سيارات، اترك السيارة المسافة بعيدة او قريبه، اتمشى، عندي باسكل اروح، تستحي الباسكل تتمشى. يعني انت صحتك احسن ما تدب الفلوس هذه للطبيب وتعاني ومعاناة وتصير اضرار بجسمك. يعني اشتري غذاء بسيط، وغذاء تركز عليه يمكن الخضروات، خاصة اللي تنزلون شحوم. وانصح بشرب الماء، يعني على ريقك اشرب ماء كوب يوميا الصبح، راح تنزل الوزن، يعني حتى لو غذائك يكون اول مرة طبيعي. فأكد على المي، المي هو يعني ينقي جسمك من كل السموم ويعطيك طاقة هم، يعني اكيد، يعني وجعلنا من الماء كل شيء حي. فيا اخوان، خاصة اذكر اخواننا المسلمين كتاب اهل البيت، كتاب طب اهل البيت، يمكن تقدرون تلاحظونه وتقروه، اذكركم به، يعني انتم اكيد قارين بامور هواية تفيد الجسم، تغنيكم عن تستغنون عن الادوية. واللي مو مسلم يقدر يراجع، يعني مثل ما يقرا مجلة اي مجلة يروح، انصحه يعني يروح كتاب طب اهل البيت، بيت رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، بكل الحلول، بكل الادوية. لكن احنا تقصير عندنا نروح يعني على الامراض، المجلات يحاول الواحد يقراه، ما يخالف تثقف، بس انت اكد على هاي. اكثر الادوية مستكشفه من تحاليل او من ادوية طب اهل البيت، هم هسه بالخارج اكثرهم. ماخذين الادوية لما يراجعون كتب اهل البيت بالنصائح بالغذاء بالادويه، بس احنا للاسف نلجا الى كتاب اجنبي ونصدق به، وهم ما تدرون هم ماخذيه اصلا من عندنا كعرب او مسلمين. فاذكر يعني هذه الرياضة تفيدكم وتنقي عليكم على الهروله، تنقي جسمكم، تزيد من ذاكرتكم. يعني واحد يقول لي شلون تزيد ذاكرتي انا؟ يا اخي العقل السليم بالجسم السليم، يعني كل ما يكون جسمك سليم وكل ما تنقي نفسك من امراض او جسمك من سموم، كل ما يكون عقلك وذاكرتك يعني تاخذ شغلها الصحيح، مثل ال memory بالكاميرا. هسه المصور هز راسه قال يعني يعرف ال memory بالكاميرا مرات قياسه او نسبته. احنا عندنا الله منطينا في الذاكرة ال memory واسعة، كل ما انت تقرا كل ما تتوسع اكثر. هي هاي النعمة الموجودة، استغلوها وراح تزيد ذاكرتكم انا متاكد، خاصة بالجامعات بالدراسة، اللي حتى لو انسان طبيعي يريد يقرا كتب، يريد يتثقف، يريد يتعلم، يمكن يقول اقرا كتاب من هنا انسى من هنا، لان ذاكرته تعبانة بالسموم اللي بجسمه، طاقة كلها جاي يبذلها على جسمه، المعدة تتعب، الجسم يتعب، القلب يتعب، يريد يهضم هاي اللي ياكله يوميا البروتينات. ونصيحتي يلعبون كمال اجسام، اللي يلعبون ليه يلجؤون للادوية او للحبوب او للابر؟ ترى سامة هاي قاتله، واكثرها يموتون بالسكتة القلبية. فرجاء استعملوا، روحوا بقليات، لحم، كلها بروتينات تقدرون تاكلوها، تمر، اي شيء به طاقة اكلوه ولعبوا رياضة وشوفوا راح النتائج تكون سليمة وتبقى عندكم العضلة. الحبايه والابره تاخذها راح تنمي لك العضلة بوقت معين، لكن لما تترك الحديد راح تقل وبيتشوه جسمك والمضاعفات فيها. واللي يريد لا ياكد على الحب وهذا يراجع دكتور اخصائي، لان اكو حبوب خاصة لجسمك، لطاقتك، لوزنك، لطولك، يعني او ابر خاصة، اكو ابر ما توالم جسمك، فاستعين الدكتور. نصيحتي يعني حتى تحافظون. يا اخوان انا اذكر، يعني ما اريد ان اكون قدامكم كبطل الله انسان طبيعي جاي يلعب رياضة يومية، ساعة من وقتكم، نص ساعة تستغلوها تستفادون باشياء هواي، حالتك النفسية ترتاح، تعاملك ويا العائلة راح ترتاح اكثر، كل الامور راح تنفتح لك وتكون بحاله نفسية. هسه يقولون بالعراق الله يساعدكم، بالعراق حالتهم النفسية تعبانة، لكن شنو الحياة؟ يعني تبقى انت تاذي جسمك ونفسك اكثر بسبب هاي الامور، لا حاول تلقي لك حلول بسيطة تحلها بالرياضة. وانا اشوف الرياضة هي تنقي جسمك من كل او تنقذ جسمك من كل الامراض. فاتمنى للكل الصحة والعافية. تحياتي لكم، في امان الله.